بسم الله الرحمن الرحيم وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ما شاء الله، سبحان الله، بارك الله. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. ما شاء الله، سبحان الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. ما شاء الله، سبحان الله. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله، بارك الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ما شاء الله، بارك الله. سبحان الله. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. ما شاء الله، ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله، سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر. الرحمن
Masya Allah, Allahu Akbar. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان Subhanallah, barakallah. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان Masya Allah, Masya Allah. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان Masya Allah, Subhanallah. والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان Masya Allah, Masya Allah. Ahsan. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان Masya Allah, Masya Allah. والأرض وضعها للأنام Masya Allah, Masya Allah. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة Masya Allah, Subhanallah. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام Masya Allah, barakallah. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان Masya Allah. Allahumma zid fazid. Subhanallah, Subhanallah.
إن المتقين في جنات ونهر ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. علم القرآن ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله. وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. بارك الله في عمرك وصوتك. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. سبحان الله. والأرض وضعها للأنام. ما شاء الله ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله ما شاء والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله خلق الإنسان من صلصال كالفخار ما شاء الله وخلق الجان من مارج من نار ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله سبحان الله مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله سبحان الله يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان ما شاء الله ما شاء الله يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله سبحان الله وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام ما شاء الله ما شاء الله
الله أكبر. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. والله أكبر. سبحان الله. ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله. سبحان الله. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان. ما شاء الله سبحان الله. يا أيها الإنسان. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. ما غرك بربك الكريم ما شاء الله. الذي خلق فسواك ما شاء الله بارك الله. فعدلك. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله ما شاء الله. في أي صورة ما شاء
شاء الله بارك الله في صوتك. كلا سبحان الله. كلا كلا بل تكذبون بالدين. ما شاء الله سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله ما شاء الله. يعلمون ما تفعلون. ما شاء الله ما شاء الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. بارك الله ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم سبحان الله. وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله ما شاء الله. بارك الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله. وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. وما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله سبحان الله. ثم ما أدراك
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. والأمر يومئذ لله. ما شاء الله. سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. ما شاء الله. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. ما شاء الله. سبحان الله. اقرأ. ما شاء الله. اقرأ. اقرأ. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله. ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله